السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى اللي ما اشترك في القناة ديالي يشترك ويشرفني بالقدوم ديالو والحضور ديالو معنا، وتنتمنى تشجعوني ب les commentaires زوينين وب les likes باش هكا les vidéos بداو يطلعوا ويتشافوا عند بزاف ديال الناس. ونبداو على بركة الله الجولة ديالنا. ما نقولش لكم انا خرجات مني الخرجه اللي خرجت البارح. خرجت خرجه خرجات مني حيت كان البرد، عرفتي صيدتها تاني. شوفوا وجهي كيصبح عرفتي مطبز بحال البسيط. الا عقلتوا عليه، شكون عاقل عليه؟ قولوا لي. الناس القدام هما اللي يكونوا عاقلين عليه، كان وجههم مطبز. اش بان لكم؟ نبقى هكا جا معايا ولا نضعف؟ اليوم الجو زوين، ما كايناش الشتا دابا، بعدا في الصباح ما كايناش الشتا واخا كاين البرد. غادي نشوف نقدر نخرج لشي بلاصة واخا هو البارد تاني غادي نصيدها. فقلت نخرج هاد الصباح لانه العشية عندي الطبيب، فنحاول نخرج شوية هاد الصباح نشوف شي بلاصة ونرجع. هادو هما الجيران اللي مصدعيني ديما، شفتوهم؟ هما هادو. وعرفتو بحال الا مريقلين على الصبح، من الصبح وهما يغوتوا ويط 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 ويط. عرفتو اشنو جاب الله؟ باقي ما خرجتش. وهو في الحقيقة كنت نفكر نخرج نفطر على برا لانه باقي ما فطرتش، وكنت نفكر نخرج نجرب الفطور ديالهم على برا زعما، ولكن ما كتابش نهار اخر. حيت عيط ليا الطبيب قال لي تجي دابا. داكشي علاش درت هاد الكويس ديال اتاي ناكلو مع هاد الحليوات عندي هنا بحلاوه والكنافه. غناكل شوية مع كويس ديال اتاي ونمشي عند الطبيب، ما عندي ما ندير. قال لي تجي دابا دابا، ايوا غادي نمشي ونمشي عنده حتى نجي عاد نخرج اللي ليها ليها، ما نايض ما نايض، حيت خصني ضروري نخرج، ما بقاش ليا الوقت بزاف باش نسالي ونمشي في حالاتي ونشوفوا بليصه اخرى. يلا نخليكم معايا. عرفتوا ما نقولش لكم كي حاسه بوجهي انا هنا عند الطبيب، وجهي مزير صباح اصلا مزير لانه تنفخ وغادي يعاود يخدم خدمة تاني كثيرة، غير خليها على الله وصافي. الله الا عز عليها الهم لانه وجهي مزير، عرفتي ما عرفت كي غادي ندير. فهنا يبدا الخدمة، تنخدم شوية وتنعاودو نستراحو شوية كيما ديما. المهم دازت على خير. دابا انا خرجت من عند الطبيب، ما نقولش لكم ما قادراش نهضر وما قادراش نتحرك. نمشي هنايا هاد الشارع تكون فيه الماكلة، نمشي ناخذ شي صوبه هي اللي غادي دوز هنا، ما كاينش كي غتاكل شي حاجة. كاين واحد المحلات هنا زوينين تيديروا ماكله، ولكن شكون قدر ياكل؟ نمشي ناخذ شي صوبه ولا شي عصير ونرجع للوطيل نستريح شوية. هذه المحطة ديال المترو، هذه عثماني باي ولا عثماني بي ولا شتي تسميوه. هذه اللي الا مشيتي منها لتقسيم تقريبا بيناتهم محطة. كاين هذه اللي ركبتو من هذه كاينه محطة اخرى، والثانية هي تقسيم، قول بيناتهم محطة واحدة، ما بعيدش بزاف، 3 دقائق تيحطك بالزربه. باردون. دوك المحل الماكلة تنشوف فين هو. هما بحال واحد la marque كاينين partout، فين ما زدتي كاينه تيبيعوا ماكله زوينه، وحتى les prix معقولين. ها هو هذا، هو هذا، شتو بهليفان ولا ما عرفتش يقراوها كاع بهليفان. donc هذا غنمشيو ناخذ منه شي حاجة نديها معايا حتى شوية، لان دابا مقدراش ناكل. انا نقطع نوريكم شنو عنده. شوفوا دابا اش غناخدو، واش ناخدو شي حاجة كرطبه. نتوما كاينه الكفتة، اوبي كاين الدجاج، كاين الكفتة، كاين اللحم، كاين بطاطا، كاين donc شوفوا شنو بغيتو. داكشي منوع الصراحة. هنايا الروز، انواع الروز، تتسربي شنو بغيتي تتخلص. خديت هادي خديت هادي شوربة عدس، هادي اللي تتنفع الراعي الرسمي في الأوقات الصعبة. خديت الروز، ما عرفت فين هو، ها هو هاد الروز زوين، جربته واحد المرة جاني زوين. هادي غتكون الكفتة، كفتة ومغلين في الحار حار الحار الحار. هادي خصني نتركها ضروري ناكل، لأن الدواء les antibiotiques قاصحين. هادو قلت لكم هادوك اللقيمات ولا شنو سميتهم، هادو والله الا قدروا يكونوا زوين normalement ممكن. نشوفو كي غيكون هادشي، نشوفو كي غيجي هادشي ياك. ما تديوش عليا، راه باقي كلشي مبنج، كلشي ثقيل. عاد الخنقه ديال البنج ديال التزير هنا، حلقة كتتسد بالبنج صافي مابقاش نقدر. ايوا الله يجعلها مغفرة الذنوب. ولي كنتي في الجهاد، الله يجعلها مغفرة الذنوب. من بعد ما جيت من عند الطبيب كما شفتوا استرحت شوية، يعني ما قدرتش نخرج ديك الساعة. ومن بعد قررت نخرج نمشي لإيمينونو، لانه تيعاودوا عليه زوين، بلاصة زوينة كاينه في الجهة الاخرى ديال البوسفور، فتيعاودوا عليها منطقة زوينة. فقررت نمشي لها نشوف بلاصة تكون عامرة، فيها اسواق عامرين فيها. فهنايا خديت البيس ودزنا على هذيك القنطرة الاولى ديال التقسيم، ومن بعد منها تيمشي القنطرة الاخرى هنايا باش يقطع البوسفور، تيمشي للجهة الاخرى اللي فيها إيمينونو. فشوفوا تبارك الله واحد الزحام تيبان لكم هنا في اسطنبول، ماشي الزحام تيبان لك الكثافة السكانية. عرفتي تبارك الله شحال الديور تيبانوا، شحال البني، شحال السكان، شحال، فتيبان لك الحجم ديالها تيبان لك كبيرة بزاف. هذا هي القنت هنايا، غير واحد الجهة اللي تتبان لك وتبارك الله كي تتبان عامرة. فكما تتعرفوا هي كبيرة بزاف. فهنايا اللي زوين في الطوبيس عندهم انك ما تحتاجش تسول ولا شي حاجة، ف اي بلاصة وصلها المحطة اللي وصلها مسجل الصوت، المهم تيقول سميت البلاصة سميت المحطة وتيتكتب. كاين واحد الشاشة في الطوبيس لداخل تيتكتب، يعني خاص كاين fois تعرفي الطوبيس فين غادي تمشي ولا البلاصة فين غادي وهذا صافي. ما تيبقى يقول كل محطه، فتتعرف انت المحطة اللي بغيتي تتهبط فيها، فتيتكتب وتيتقال. وسبحان الله هنايا اسطنبول ما تحسش بالغربه، فانا اول مرة هنايا وبوحدي، فما تتحسش براسك راه في شي بلاصة غريبة. فسبحان الله العظيم ولافه. فهنايا هذه القنطرة ديال اللي تيقطعها ديال البوسفور باش يقطع للجهة الاخرى اللي فيها ايمينونو، هي اللي فيها البلاصة اللي فيها الباطويات، فيها كي تقطع بال bateau، سواء تقطع بحال هكا بالطوبيس، سواء بالمترو اولا الترام، كاع تيمشيو ليها. فكاينه هادي، وكي تتشوفوا ما عرفتش تبان لكم في الجهة الاخرى ولا لا، قنطرة اخرى وقنطره اخرى ثاني، واحد القنطرة ديال هذا ديال المترو ولا ال train، وقنطره اخرى عادية بحال هادي تيدوزو منها حتى هي طوبيسات طوموبيلات. هذا يعني كاين شحال من جسر هنا، ماشي غير واحد، غير في هذا القنت هذا فيه شحال من جسر. فهاد البيبان اللي تتشوفوا في الجسر هذا تيهبطوا لتحت، بحال قلتي كاينه قنطرة قديمة لتحت خلاوها ودايرين فيها des restos، فهادي جديدة فوق منها، وخلاو en même temps هذيك القديمة اللي لتحت فيها des restaurants، هذا فيها قهاوي، فيها تينزلوا الناس من تما تينزلوا القهاوي. واخيرا هنا قربنا للضفه الاخرى.